السلام عليكم. الموضوع ديالنا اللي غنهضروا عليه هما الناس اللي كيسولوا على الشتا علاش تعطلت. انا نقول لكم علاش. لحقاش اخويا الرجلين مهزوزين السما اكثر من اليدين، هذه الاولى. ثاني حاجة، ربي تا كيبغي يدير معنا شي حل وكيبغي يعطينا المطار ويبغي يحن فينا ويبغي يحيد لنا هذا الجفاف وكذا. انت انتشار ديال حاشاكم متحولين جنسيين، ليزبيانات. دابا ولاو الدريات طايحين مع الدريات والدراري طايحين مع الدراري. ما لاحظتوش هاد القضية؟ الايه تقلبت. واش دريه طايحة مع دريه ودري طايح مع دري؟ وبغيت ربي يعطف علينا ويحن فينا ويطلق لنا الشا وتنوض لينا بطاطا وسويهله ويتنقص في الاسعار وكذا. بغيتوها هكاك؟ راجعوا الاوراق ديالكم. شوف شي ما حد كاين عندنا هاد الفتن في المغرب، ما حد عندنا متحولين جنسيين وغاديين خارجين، يعني هو كاينش اللي كيهضر معاهم. ما حد عندنا ليسبيانات كيطيحوا مع الدريات مع بعضياتهم ولاو منتشرين القضيه. وما حد الدراري كيضربوا الطانق وضارب حاجب ومقفط السروال بحال غيسقي بحال هاد النعناع، ومن الدري ولا خايف يخرج للشا على قبل شعره ولا يفزق لي مع السوشوار وكذا. راه ما حد هادشي كاين اخوتي، اقسم بربي الكعبه. راه الجفاف ثم الجفاف ثم الجفاف، ومازال غنشوفوا شي حاجة الخيال العلمي. هادشي مازال ربي تيمتحن فينا وتعطينا امتحانات. دابا ربي راه تيعطف علينا على قبل واحد الناس كبار مساكن كيصليو وكذا، ودوك الدراري صغيورين حيت كيطلبوا الله. حنا فيما كنحصلوا كنمشيو للمدارس، هذوك المسؤولين كبار اش كيديروا ملي كيشوفوا الجفاف كثار في المغرب وكذا؟ كيمشيو عند المدارس يخرجوا الدراري صغار: مولانا نسعوا رضاك على بابك واقفين. شحال من واحد شافر دولة، وشحال من واحد اغتصب دري صغير، شحال من واحد دير شحال من كارثه، وكش مع دوك الدراري الصغار. وربي تيعطف علينا رغم ذلك، تيعطف علينا على قبل هذوك الدراري الصغيورين وهذوك الرجال الكبار مساكين اللي كيصلوا من نيتهم، اللي قرابين مساكين يودعوا الدنيا. اما اخوتي راه لقينا حنا مع بعضياتنا، اقسم بالله العلي العظيم، العرب اشد كفرا ونفاقا ومن الدرك الاسفل من النار. حنا ما كنبغوش الخير بعضياتنا، حنا كنشفروا بعضياتنا. تخيل معايا غير المسؤولين دابا اللي كاينين عندنا في البلاد اش دايرين فينا. الزيادة في الاسعار ارض صاروخ، صاروخ ارض جو دين امو. ما كتحنوش البنادم. كيفاش بغيت ربي يحن فيكم اصاحبي؟ وحنا شي ما حدكم نتوما كتزيدوا، وحنا كنطلبوا الله يا ربي الجفاف، يا ربي نموتوا كاملين جملة واحده. علاش باغيين هاد الحياة؟ يا اما بحال هكا ولا نعاودوا التحريقه. شوف، خاصنا نعاودوا التحريقه، راه هادشي راحت بزاف. حنا خاصكم توفروا لنا شي حاجة ديالنا، الصحه، التعليم، السكن، هادشي من حقنا، حقوقنا باش نعيشوا معكم في المغرب. ما بغيتوش اخوتي، la carte nationale هاكوها، نخوي البلاد. الله يعاونكم، تحياتي.